السلام عليكم. راجت في مواقع التواصل الاجتماعي في الساعات الماضية مقاطع تتحدث عن عدنان الطائي، وهو يحاول أن يقارن بين محتوى ما يطرحه باسم الكربلائي في قصائده وبين المحتوى الهابط. وهذه دعوة لوزارة الداخلية لمحاكمة أو مجلس القضاء الأعلى لمحاكمة أو القبض على باسم الكربلائي، هذه من خلال الدعوة. فكان هناك كثير من التعليقات ضد عدنان الطائي وضد طرح، وكثير من الرسائل أيضا أتتني ومساءلات أن أتحدث عن هذا الموضوع وشنو اللي خلى عدنان الطائي يتحدث بهذا الاتجاه. عدنان الطائي البعض اتهمه عميل وكذا، لا، هو الرجل مو عميل، عميل جيبة، هو الرجل عميل جيبة يعني. وأنا أعتقد أنه أكو دافع، هي كل إنسان من يتحدث أو عنده سلوك معين بسبب دافع، والدافع الأساسي لعدنان الطائي وخوضه في هذا الاتجاه هو دافع مادي أولا، ثانيا دافع معنوي واعتباري، يريد يعزز موقفه في هذه القناة وكذلك يعزز مكانته لدى من يتناغمون مع هذه القناة وخطاب هذه القناة. وسأدلل على ذلك من خلال حادثة أو قصة أرويها عن عدنان الطائي. عدنان الطائي اشتغل بقناة العراقية، يعني في عام 2003-2004 كانت الLBC متعاقدة لتطوير شبكة الإعلام العراقي، احتاجنا مقدمي برامج، سوينا إعلان لمقدمي البرامج، جو مجموعة من الإعلاميين والأشخاص اللي اختبرتهم الLBC وقبلوا معتهم مجموعة من ضمنهم أحمد الملا وعدنان الطائي. بعد ذلك صاروا مقدمي برامج عندنا، فصار عندنا اجتماعات دورية مع اللبنانيين لتطوير البرامج. فأثناء الاجتماعات الدورية نناقش موضوع البرامج وعناوينها. عدنان كان قاعد في إحدى البرامج، احنا جاي نتحدث عن البرامج، عدنان رأسا طلع على الترابي وطلب مداخلة. شنو مداخلتك عدنان؟ عدنان طبعا جاء من الناصرية، فقير، ما عنده شيء كلش، أمور المادية تعبانة، أجر بمدينة الثورة، كانت تسموها الثورة مدينة الصدر، بالقيارة يم مركز التهذيب. فقام يحكي ويا اللبنانيين كانوا مجتمعين، أنا بنية وولد ما أعرفهم من كان، ما أتذكر أسمائهم، أعتقد واحد اسمه رينيه والثانية ما أعرف اسمها، المهم. فقام يتحدث: أنا فقير، أنا ما عندي، أنا أولادي، أنا كذا، أنا كراوي ما عندي، أنا فد. يعني إحنا قاعدين خجلنا، شلون المثل عندنا يقول يا قاع نشقف بالعين من الخجل. هذا قام يعزف معزوفة فيلم هندي، بحيث هذه اللبنانية رومانسية ورقيقة عافت البرامج وقامت تبكي. طبعا قامت تبكي هذا مو تعبير مجازي، فعلا يعني دموع قامت تبكي من الحكي ماله، بكاها يعني. هذه هم مدت يدها بجيبها، طلعت $600 وانطتها. خلص الاجتماع، قلنا لك بابا مو عيب، شنو هالوضاعة، شنو هلا. فقام يضحك علينا، يعني بمعنى انه اني هاي ماكو مفهوم، طرحتهم زواج، هاي شاف المفهوم الباب شرج لما يخشمرون الواحد يروحوا زواج. اي، فانتوا قيسوا على هذه الحادثة، فشنو دوافعه يعني. هو انا قرأت له تعليق على على اليوتيوب، على تويتر، يعني يرد على من اتهمه بانه هو باع قلمه وباع غيرته. قال: انا لو بيع قلمي وبيع غيرتي كان هساني ببغداد واموري كذا. لا عمي، امورك زين انت. عمي انا على عهدي من طلع هو عدنان الطائي، انا اللي اعرفهن بس شقه بالمنطقه الخضراء ماجرها $7,000 بالشهر، وبيت بالبلديات. هذه حسب مفهومه، يعني طرح الجماعه هنا زواج، وراح على الجهه الثانيه هسه طلع برا هم جاي يطرحهم زواج. هو بمفهومه يعني، هذا هو الجماعه يتهموه وغراب السنه، والرجل لا سني ما له علاقه، هو رجل من اهل الناصريه، بس انا لا اعرفه لا سني ولا شيء، هو رجل ملحد، هذا حسب ما اعرفه اني. ف يعني هذا توجهه. فشوفوا التوجه، يعني توجه الرجل مادي، هو يعني اهم شيء عنده جيبه وشلون يطلع $1. هسه البعض يجوز هم يتساءل، يقول لك انت جاي تتحدث وانت شو محصل لعد اذا هذا هالشكل حصل. ايه فعلا، بذيك الفتره اللي هو حصل بها شقه بالمنطقه الخضراء، انا كنت مديره ومدير احمد الملا وعدنان الطائي، كل واحد اخذ شقه بالمنطقه الخضراء بذيك الفتره، وانا ما اخذ، انا ماكو شيء. طبعا حتى انا هذه دائما اعيدها وهم راح اعيدها، دائما اعيد هذه العباره: اتحدى اي واحد يثبت على اني مستفيد من الاعلام من 2003 الى اليوم غير راتبي فقط من شبكه الاعلام العراقي، هذا فقط، هذا للعلم، هذا مو اتحدث عن شكل شخصي، بس انا اريد اتحدث. اما اعود الى
عدنان الطائي سأل سؤال للضيف ماله، قال أيهما أخطر؟ يقول له أيهما أخطر، باسم الكربلائي لو هذا عبود اسكله لو حسن صجمه؟ هذا شنو مقارنة بهذا؟ أنا هم أيضا أجاوبه بسؤال أيهما أخطر؟ باسم الكربلائي اللي ألقى قصيدة قبل 4 أشهر وراحت والقضاء بت بيها وانتهت، لو قناتك اللي كل يوم جاي تثير النعرات وتهدد السلم الأهلي وتشيع أجواء الكراهية؟ ياهو. فأخواني أنتم من تشوفون ترى إعلاميين مرات أصواتهم عالية وصايرين عصبيين، ترى ذولا بعض الإعلاميين، بعض الإعلاميين يشوفون عصبية ويتحدث يقول هذا جد وطني، هذولا مثل بعض السياسيين اللي بعض أصواتهم عالية، تلقي غاية في الوضاعة والتهافت وبهلوان في القفز والتلون.